خيانة دييغو أرماندو مارادونا. أهلا وسهلا فيكم في حلقة جديدة من برنامجكم قهوة كروية. الله وحده يعلم إن كنت قد أخذتها لأجل العلاج أم لأجل تقوية نفسي رياضيا. هذا ما قاله دييغو أرماندو مارادونا بعد انتهاء وحرمانه واستبعاده من كأس العالم 1994 في أمريكا. قبل بداية مونديال أمريكا 1994 ببضعة أشهر كان هنالك تخوف كبير بسقوط البطولة وعدم إنجاح البطولة في أمريكا، طبعا لعدة أسباب. أكبرها هو أنها ليست اللعبة الشعبية في أمريكا مثل البيسبول أو كرة السلة أو الهوكي على الجليد أو أي لعبة أخرى مقابل لعبة كرة القدم. فكان هناك تخوف قوي وكبير من القائمين على تنظيم البطولة بأنها تفشل. فما كان من وزير الخارجية الأمريكي هنري كاسنجر إلا أنه يفكر بخطة جهنمية، وهي إضفاء شيء عامل قوي يخلي البطولة الناس كلها تتابعها أو الناس كلها تتجه لكرة القدم وتتفرج عليها. فشو كانت هاي الخطة؟ بداية قام بالاتصال برئيس الاتحاد الفيفا في ذلك الوقت البرازيلي هافيلانغ، وطلب منه إنه يعطيه أسماء مشاهير كرة القدم اللي راح تشارك في البطولة، أو الأسماء البارزة يعني زي ما بنحكيها في عالم كرة القدم، النجوم اللامعة وقتها. أمثال روماريو كان موجود، بيبيتو، روبرتو باجو الإيطالي، كان كثير لاعبين موجودين. ولكن كان الوضع ما بيطمن وزير الخارجية الأمريكي، كان بحاجة لنجم أعلى، لنجم أقوى، لاسم يلمع والناس تيجي عشانه ويعمل ثورة في كرة القدم الأمريكية. طبعا وبطل قصتنا ومن عنوان القصة احنا عارفين انه الثورة اللي راح تصير في أمريكا إذا لعب اسم واحد وهو دييغو أرماندو مارادونا الأرجنتيني. طبعا رئيس الفيفا هافيلانغ انصدم، يعني قال له انه مارادونا اعتزل دوليا، كان في ذلك الوقت معتزل دوليا وكان بعيد عن كرة القدم ويعاني من إصابة، وغير لائق أصلا يلعب بطولة بحجم كأس العالم ويكون نجم فيها أصلا. بعد محادثات مع الاتحاد الأرجنتيني واستدعاء طبيب المنتخب الخاص، بالكلمة أو بالحرف قال لهم أنا بقدر أرجعه لمستواه قبل المونديال في غضون شهرين. طبعا كان في بطولة الكوبا راح تبلش قبل المونديال، فكان إنه ممكن الأرجنتين يستعيد مستوى مارادونا في هاي البطولة، يعني تكون تحضيرية هاي البطولة قبل ما يلعب مونديال أمريكا 1994. فقالوا لهم اعطوني شهرين برجع لكم مارادونا في مستواه وقمة عطائه. ولكن النقطة الفاصلة في الموضوع إن مارادونا سيتلقى علاجات لإعادة مستواه وحرق الدهون وتسريع عملية شفائه، يتلقى بعض العقاقير المحظورة دوليا. وكان الاتفاق كما يقال في القصة وكما أشاع وكما حكى عنها مارادونا والطبيب الأرجنتيني فما بعد انتشار القصة واعتزال مارادونا. كان هنالك اتفاق حرفي بين هافيلانغ والمنتخب الأرجنتيني أو الاتحاد الأرجنتيني بعدم فحص مارادونا، وحتى مارادونا نفسه كان يعرف هذا الاتفاق، بعدم فحص مارادونا ما بعد كل مباراة بحكم أنه بيتناول عقاقير منشطة، مش عشان يعني يرتفع مستواه ولكن لحرق الدهون وإعادته من الإصابة بشكل أسرع ويظل محافظ على مستواه. فكان الاتفاق أنه بيرجع يلعب بمقابل أنه ما بتتشوه صورته أو أنه ما بينطرد بهذا الشكل وبيطلع بهذا الشكل وما بيتم فحصه. بدأ كأس العالم، مارادونا بينفجر وبيقدم مستوى رائع جدا أمام اليونان ونيجيريا، وقام بأداء رائع جدا وبرهن أنه المنتخب الأرجنتيني قادر على بقوة وبشكل رهيب أنه يحقق طبعا كأس العالم، بعد ما كان مستبعد أنه كأس العالم يكون للأرجنتين. ولكن كان الأرجنتين قوي جدا في هذه البطولة. بداية البطولة بتواجد دييغو أرماندو مارادونا والمهاجم الفذ الشاب اللي كان صاعد حديثا جابرييل باتيستوتا. المفاجأة والصدمة كانت وهي استدعاء دييغو أرماندو مارادونا لفحص المنشطات بعد تألقه في أول مباراتين. حتى في إحدى اللقطات الشهيرة بيحكوا إنه لما خرج من الملعب هو الممرضة اللي طلبت منه إنه يجي عشان يفحص منشطات فترتها طلع بيضحك لأنه كان يعني عارف إنها تمثيلية وعارف إنه قدام الناس مش راح يصير إشي، يعني بس هي قدام الناس. ولكن طلع بالفعل في فحص وتم فحصه وتم إثبات بتناوله المنشطات المحظورة دوليا للعب كرة القدم، ليحرم مارادونا 15 شهر من ممارسة كرة القدم في تلك الوقت، وأيضا يستبعد من كأس العالم بطريقة مخزية وخيانة عظيمة لمارادونا كما يقال وكما صرح دييغو أرماندو مارادونا في تلك الفترة. يقال انه استبعد دييغو أرماندو مارادونا بحكم
إنه المنتخب البرازيلي كان مرشح وبعيد عن تحقيق اللقب من سنوات وسنوات، وتم خداع الأرجنتين ودييغو أرماندو مارادونا، بحكم أنه ما كانوا يتوقعوا يعني أنه يكون مارادونا بهذه القوة، ويكون الفريق الأرجنتيني بهذه القوة، ويكون هو المرشح الأول للقب، ويوقف في طريق البرازيل، بحكم أنه رئيس البرازيل الاتحاد الذي غدر بمارادونا هو هافي لانغ البرازيلي. طبعا تبقى هذه قصص وإشاعات كلام متناقل من عالم كرة القدم وعالم الناس اللي بتأرشف هاي الأمور وبتحكي عن كرة القدم بشكل عام. ممكن تكون قصة صحيحة، ممكن تكون بعض الأمور إشاعة، وليس كامل القصة وصلتنا، لا يعلمها غير مارادونا ورئيس الاتحاد البرازيلي، وأولا وأخيرا وزير الخارجية الأمريكي هنري كيسنجر. أي إشي بتفوت في أمريكا تعمل عليه قصة كبيرة. شكرا لكم وحياكم الله مرة ثانية.